بالسلام، مرحبا يا حلوين جيناكم بأحلى الكلام، ما في ملل معانا نحن عائلة الشبعان. أنا أبو رامي، أنا أبو جبل، أنا أخوكم أبو عزام. حطوا like و subscribe وخلونا نبلش الفيديو، متأكدين رح يعجبكم وأكثر من مرة تعيدوا. عنا مقالب، عنا vlog، وعنا أغاني تعجبكم. لو وصلنا 10 مليون رح نضل والله نحبكم. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تكون عجبتكم مقدمة جديدة. اكتبوا لنا بالتعليقات. اليوم يا جماعة عنا تحدي ما طويل قصير، بس الحلو فيه هو بين عزام وأبو جبل، وفي طبعا جائزة مادية بالنهاية. بس هاي الجائزة هلا رح نرجعها لورا على الأخير. في عنا هون صف بالون وهون صف بالون بعدد بعض. حلو حلو. بدك تجي تقعد فوق البالون تطقها وتنتقل على اللي بعدها. حلو. طبعا اللي بتطير اللي بتبعد بدك تجيبها تطقها، لانه هني 7 ب7. اللي بوصل قبل او اللي بطق بالوناته قبل بياخذ 300 راح يوصل للحيط وياخذ ال 300 اللي موجودين هنيك. حلو. تمام؟ يا جماعة نحن بس عم نتحرك، روي لا. نتفي عم يتحرك. روي روي هلا بس ننزلوا على الارض اوتوماتيك رح يروحوا يسرعوا الكل مصاري. هذول. خليه بايده. يلا انت احكم علينا. عينه على المصاري، عينه على المصاري. ايد المصاري هو اتركوا. يلا جاهزين؟ يلا بس شيلوا المصاري. مين راح يبلش؟ شيلوا المصاري. يلا راح نشيل المصاري للنهاية. يلا جاهزين؟ نشغل الاثنين مع بعض ولا مؤقت؟ لا مع بعض مع بعض مع بعض. شو كيف بيتحركوا مع هوا رجلين يا جماعة. 1 2 3 روح. وحش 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 حمودي وحش. هاي انجز انجز. لا لا ما هي. ما راح يطق. ما بنفع ما بنفع. صلوا على النبي بأرضك. إذا حدا طلع نقول ما يلا يلا. تك. اوه. بسرعة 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 جبل جبل. نام كله. يلا بجبل يلا بجبل. اوه يا الله. قوم نادي على الساحل وابنه. هلا هلا ثواني، سؤال سريع. اسمع ايش بدك؟ انت وظيفتك. الجيران طلعوا صح؟ الجيران شكلهم طلعوا. شت شت شت، شكلهم فكروا انه في رصاص قواص. تحت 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 تحت. ما في حدا. خلص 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 بصوت عالي، لا تفقعوا هدول. هاي صارت زي الفجلة، ورجيني. ايش بدك؟ يا جماعة من ورا التصوير تحدي رح تجينا الشرطة. صح؟ يا جماعة احنا المشكلة بنصور اخر الليل، فالناس المشكلة بتكون نايمة وهذا مجمع، فشو الحل ابو عزام؟ الحل ما في حل، لانه انا يا جماعة بالنهار ببقى عندي اجتماعات وشغل والف قصة وقصة وناس رايحة وناس جاي، فبنخلي التصوير غالبا للمساء، يعني لافضى وريح راسي، وخاصة انه هلا صار في حجر، والحجر طبعا صحيح في عندنا مشكلة كبيرة يا جماعة والله لازم نسينا نحكي لهم. احكي لهم موضوع الحجر يا جماعة، كل يوم من بعد الساعة 8 في حجر للكبار، وصار في حجر حاليا دائم على اللي من 20 سنة وتحت. يعني نحن عندنا كليبين، كليب لأبو جبل وكليب لعزام. صحيح، شو رح نسوي؟ كليبين لعزام، كليب هو ومحمد زين الساهر، وفي كليب لحاله وفي كليب ابو جبل، فما بعرف يا جماعة. ناخذهم بالخطف بنخبيهم في الشنطة، اي شيء ما بعرف. هلا عزام كونه معه كرت او هوية نقابة الفنانين، فينا نجيب له ورقة من المحكمة من المخفر وبيطلع معنا دورية شرطة. واكتبوا لنا حلول انتم يا جماعة الخير في التعليقات، ارائكم، ما بعرف. جبل ما بعرف شلون نطالعه مثل ما قلت بشنطة. بشنطة. فعلى كل حال يعني هلا ثواني ثواني، روي صافن نقز هيك هيك خاف وهو قاعد بفقع البلالين. لا هذا مسلم النمر ما نعرف. ما انا عرفان. هيك طبعا اليوم انا حممته على فكرة بالرياض، ليك شلون ما احلاه ابيض. على فكرة كثير كتبوا لك اعمل لنا شو اسمه قناة لإله، ها؟ يا سلام. بعدين بيطلع بيضارب علينا. ايه صح؟ وصل باسبوع مليون. ضل معلقة. وقف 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 وقف. كيف بده ينزل، بده ينزل. بده مصاري، بده مصاري لا الحجي. المصاري مخبايين. وقف لشوف. طلع الله على النمر، اخي عندي نمر. ما شاء الله. هذا اسد. الله ما شاء الله عليه. بسم الله ما شاء الله. انا عندي نمور عمو، يا عمو انا عندي نمور. انا عندي اسد. بوسني يا جماعة. بوسني. أنا بالتحدي دول آخر تنتين ما قدرت. ما قدروا يفقعوا، ها؟ يا زلمة هلا عم توجع. بس كثير كثير حلوة التحدي. الزرقاء اللي ضلت. انت شوفوا الارض شو صار فيها، يا الله شو هذا؟ عالزمن بدي انضف. بتعرف انه الجيران كانوا رح يكرهوا، بس لانه خلصنا وقفوا. ايه ايه. اسمع، اول وحده كان في غلط فيها. هي؟ شوف. ايه مربوطة شايف هاي غلط. الزيادة؟ كانت اكبر من هاي. بس ما فربطتها وطبيتها. هلا على كل حال خلص، مبروك عليك، انت ربحت المصاري. ابو جبل في المرات القادمة على طول انت بتربح، ما بينخاف عليك. لا بس صورنا اليوم كمان تحدي، نحكي لهم الفكرة ولا ما؟ لا والله يا جماعة، احضروا الفيديو تحت. روحوا شوفوا الفيديو هذاك، شو الفكرة؟ تكسرت نص اغراضهم الغالي. والله بس هي اكثر شيء بنقدر نحكي لكم اياه. اقسم بالله لك روي روي. شوف شغلات مجنونة حطوا يا جماعة الخير، الرابط تحت او الرابط بصندوق الوصف، انزلوا احضروا الفيديو، اكتبوا لهم جينا لكم من قناة التحديات، صح؟ ادعموا حالكم من حالكم، عارف كيف؟ ادعمونا عائلة الشبعان على القناة وقولوا لهم عائلة الشبعان بتسلم. سلموا عليكم. يا جماعة هيك بنكون وصلنا لحد الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، إذا عجبكم حطوا لنا like، share، subscribe، قول لهم، قول لهم روي، قول لهم يا زلمة. يلا يا روي. تسلم روي. ما فعل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ما يحكي اكل رعبي. ايه اكل رعبي. يا جماعة قناة الألعاب تبع بصندوق الوصف. أغنيتي أغنيتي حلال ليك. بصندوق الوصف. حلو. اتركوا. خلص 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 حرق. خلص هي. يلا انهي الفيديو، يلا قولهم، قولهم bye، سلم علي، يلا عمو. Bye.